السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، وسؤال هندسة، وهذا السؤال من اليابان. أوجد قياس الزاوية X. معنا هنا كما نرى موجود معايا مثلث هنا ومتداخل معه مثلث آخر كما نرى موجود في زوايا في الداخل، في زاويتين باللون الأسود، هنا دايرتين سود يعني الزاويتين دول متساويين، وفي زاوية هنا 69 درجة، وفي زاوية في الأسفل 65 درجة، وفي زاويتين دائرتين مفتوحتان هنا برضو، يعني معناها إن الزاويتين دول متساويين. المطلوب إيجاد قياس الزاوية الحمراء X. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر لابد لنا إن احنا نضع الأحرف على المثلث. عندي المثلث الأصلي المتواجد معايا اسمه A B C، هذا المثلث. طيب، وفي المثلث الآخر اللي هو المثلث المتداخل هنا ده هيكون مثلث E هنا B D. طيب، المطلوب ايجاد من زاوية ايه اكس كما نعلم. طيب، في البداية هنبتدي ان احنا نرسم رسمة ونبتدي ان احنا نشرح عليها. هنا الرسمة دي كده بالمنظر ده. هنا انا عندي الرسمة اللي احنا شايفينها امامنا دي. هنا لو في الزاوية دي هنسميها الزاوية A، وهنا الزاوية دي هنا هتكون B، وهنا الزاوية دي هتكون ايه C. ودي الزاوية هنا اكس اللي المفروض ان احنا عايزين نوجدها. دي عبارة عن ايه او بتساوي ايه الاكس؟ الزاوية دي بتساوي مجموع الثلاث زوايا A زائد B زائد السي. يبقى الزاوية اللي هنا دي بتساوي مجموع الثلاث زوايا اللي معانا هنا. طب لو جينا ان احنا نعمل امتداد للخط ده كده، في زاوية هنا نشأت. الزاوية دي زاوية ايه؟ خارجية عن المثلث اللي موجود هنا، يعني بتساوي A زائد ايه زائد B. طب نروح للشكل بتاعنا، وانا هظلل الجزء اللي باللون الاخضر ده اللي يمثل الشكل اللي انا عملته تماما هنا اهو. شايف الشكل ده هنا اهو؟ الزاوية اكس دي عبارة عن الزوايا اللي انا هكتبها الان. فهنا الزاوية دي غير معلومة هنسميها واي. الزاوية اللي هنا دي هنسميها هنا واي، وبالتالي هيكون اكس بتساوي ايه؟ بتساوي هنا الواي اهي زائد الدائرة السوداء الزاوية دي اهي زائد الدائرة هنا البيضاء اللي هي ايه الدائرة المفتوحة. فبالتالي الاكس هتساوي مجموع الثلاث زوايا اللي موجودين معانا هنا. طيب، هنركز كمان مع بعض مع المثلث اللي انا بظلله هنا باللون الاصفر. هذا المثلث احنا شايفينه مع بعض. اي مثلث بيكون مجموع زواياه 180 ايه 180 درجة. فبالتالي انت عندك هنا الان هنا بالنسبة لهذا المثلث 180 درجة اهي. دي بتساوي ايه؟ الزوايا بقى اللي موجودة عندك الواي زائد زاويتين الدائرتين المفتوحتين دول اهم، زائد ايه تاني 69. دي مجموع الزوايا دي. طب هنركز كمان مع المثلث اللي موجود معايا ده. متفقين ان اي مثلث بيكون مجموع قياس زواياه 180 درجة. يعني اذا المثلث ده عبارة عن ايه بقى؟ المثلث ده عبارة عن 180 درجة زي ما اتفقنا اهو. بيساوي ايه؟ الزاويتين اللي موجودين معانا واي اساسية موجودة زائد زاويتين الدائرتين المظللتين اهم، زائد ايه؟ زائد الزاوية الموجودة اللي هي 65 درجة. طب ما تيجي ان احنا نجمع هنا الزوايا دي، المعادلة الأولى والمعادلة التانية. هيكون معاك ال 360 درجة اللي هي 180 و 180 زائد 2 واي زائد دائرتين مفتوحتين اهم
زائد الدائرتين مغلقتين اللي هما زاويتين، دي بتعبر عن زوايا، بس بدل ما نكتب رموز كتير فاحنا بنكتبها بشكل ايه، نجمع الزاويتين دول كمان هيكون معايا 134. طب نبسط الدنيا، نقسم على كام؟ هنقسم على الاتنين. يعني هنا لما نقسم على الاتنين يكون الناتج هنا 180 درجة، بيساوي كام؟ بيساوي هنا واي زائد دائرة واحدة، طبعا انت بتقسم على 2 نصف كل حاجة، زائد الدائرة المغلقة اهي، زائد نصف 134 يعني 67 درجة. هتركز معايا بقى الاكس، شايفها كانت بتساوي ايه؟ واي زائد دائرة مغلقة زائد دائرة مفتوحة، اللي هي عبارة عن ايه دي؟ كل دي عبارة عن ايه؟ اكس اللي انت عايزها. يعني هتعوض عن قيمتها بقيمة ايه؟ اكس. يعني 180 درجة بتساوي الاكس زائد كام؟ زائد ال67. طيب يبقى منها اقدر اجيب قيمة اكس ولا ما اقدرش؟ لا طبعا اقدر. يبقى قياس الزاوية اكس بتساوي ال180 درجة ناقص ال67 درجة. يعني اذا اكس دي هتساوي كام؟ بتساوي 113 درجة، وهذا هو المطلوب. يبقى زاوية اكس 113 درجة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.